الملك سلمان يزف بشرى سارة للسوريين ويفاجئ أحمد الشرع. بوتين يبدأ ترتيبا لتسليم الأسد إلى الشرع استعدادا للمحاكمة في سوريا. السلام عليكم وأهلا بكم في نشرة الأخبار. ننتقل الآن إلى التفاصيل. في خطوة تاريخية تعكس عمق العلاقات المتجددة بين الرياض ودمشق، صدرت توجيهات سامية من خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز بإطلاق حزمة دعم اقتصادي واستثماري ضخم تقدر بمليارات الدولارات، تهدف إلى دفع عجلة إعادة الأعمار وتعزيز الاستقرار في سوريا تحت قيادة الرئيس أحمد الشرع. تأتي هذه البشرى السارة لتتوج سلسلة من التفاهمات الاقتصادية، حيث تشمل الحزمة الجديدة ضخ استثمارات مباشرة بقيمة تتجاوز 6.4 مليار دولار كدفعة أولى مخصصة لقطاعات الطاقة، البنية التحتية والاتصالات، إعادة تأهيل المرافق الحيوية، التزام سعودي بإعادة بناء المدارس والمستشفيات المتضررة، وتوريد شحنات ضخمة من النفط الخام لتشغيل محطات الكهرباء، تسهيلات تجارية، فتح آفاق التعاون في قطاع النقل البري وسلاسل الإمداد لربط الأسواق السورية بالخليجية بشكل مباشر. من جانبه وخلال زيارته الأخيرة للمملكة، أكد الرئيس أحمد الشرع أن سوريا استعادت مكانتها الإقليمية، مشددا على أن الرؤية السورية الجديدة تعتمد على الاستثمار لا المساعدات، مشيدا بالدور المحوري للملك سلمان وولي عهده الأمير محمد بن سلمان في دعم تطلعات الشعب السوري نحو الرخاء. في مفاجأة مدوية فجرت منصات التواصل الاجتماعي، كشفت تقارير ساخنة عن تحول الدراماتيكي في موقف القيصر الروسي فلاديمير بوتين تجاه حليفه القديم بشار الأسد. الروايات المتداولة والتي انتشرت كالنار في الهشيم تتحدث عن اتفاق الغرف المغلقة بين موسكو ودمشق يقضي بترتيبات لوجستية سرية لنقل الأسد من منفاه إلى قلب العاصمة السورية ليمثل أمام القضاء. تؤكد التسريبات أن هناك اتصالات مباشرة جرت لبحث خارطة طريق تسليم الأسد إلى الرئيس السوري أحمد الشرع، في خطوة وصفت بأنها بشرى القرن لخصوم النظام السابق. الحديث لا يتوقف عند التسليم فحسب، بل يتعداه إلى ترتيبات أمنية مشددة لنقله عبر طائرة خاصة لبدء محاكمة العصر التي انتظرها الملايين. ورغم غياب البيانات الرسمية التي تؤكد أو تنفي هذا الانقلاب الروسي المفاجئ، إلا أن المصادر تشير إلى أن موسكو بدأت فعلياً بترتيب أوراقها للمرحلة المقبلة، مما يضع الأسد في موقف لا يحسد عليه. هل تخلصت روسيا من العبء الثقيل لفتح صفحة جديدة مع حكومة الشرع، أم أنها مجرد مناورة سياسية لجس النبض؟ الأيام القادمة حبلى بالمفاجآت، وساعة الحقيقة تقترب لتكشف مصير الرئيس المخلوع في مواجهة القضاء السوري.